Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Concernant la fonction logarithme népérien, donc on a semblé le cours, partie 1, partie 2 jusqu'à partie 8. La partie 9, on va savoir exercice. Non, on savoir exercice. Dorénavant, on savoir des exercices. Le premier exercice, je vois l'exercice, les wachouïa, les exercices qui sont normalisés ou l'examen national. Soit la fonction, soit la fonction, quel que soit x appartient à 0 plus l'infini, j'ai les x égale 1 ديال 1 على 1 زائد x ناقص x. إذا عطانا la fonction qui est définie sur l'intervalle 0 plus l'infini. 0 داخلة 0 داخل. إذا 0 ممكن تكون عندها الصورة. إذا 1 زائد 0 سي 1. 1 ديال 1 كاينة 1 ديال 1 اللي هي 0. إذا 0 ناقص 0 x كنعوضو ب 0. إذا شحال هي صورة 0؟ هي 0. 1 ديال 1 زائد 0 اللي هي 1 زائد 0 هي 1. 1 ديال 1 ديال 0 ناقص 0 0 ناقص 0 سي 0. الوغ صورة الصفر بالدالة جي سي 0. إذا واش الصفر عنده صورة بالدالة جي؟ وي. هادشي على الزيرو هنا داخلة. إذا أون جينيرال هو ما عطانا مجموعة التعريف، عطانا جي إكس ديفيني سور انترفال 0 بلس لانفيني. أولا كالكولي جي بريم دو إكس بور توت إكس أبارتيان 0 بلس لانفيني. إذا نحسبو أول شيء نحسبو عطاني جي إكس، نحسبو لا فونكسيون ديريفي. إذا عطانا جي إكس اللي هي ان ديال 1 زائد إكس موان إكس. إذا لا بروميير كيسيون 1A دائما لورغانيزاسيون ديما حتى في النورماليزي في ليكزامان ناسيونال ديما دير هذا دير نيميروتي لي كيسيون. ضروري عندكم ما ديروهاش القضيه هذه، حيت لما درتيهاش ما كيعتبر لك المصحح، ما كيعتبر لك حتى شي اجابه صحيحه، ما كيعرفش، حيت هو دابا خاصو السؤال عنده الاجابه ديالو، تزيد انت شي حاجه دو بلوس يعتبرها اور سوجي. فهمتي؟ اذا خاصك تعطيه الرقم ديال السؤال بالضبط وتجاوب عليه. اذا 1A، اذا نحسبوا جي بريم دي اكس. اذا كل كو سوا اكس ابارتيان ا 0 بلس لانفيني اللي داخله 0 داخله بلس لانفيني. اذا جي بريم دي اكس سي كوا؟ جي بريم دي اكس سي كوا؟ سي سا، سي 1 ديال 1 زائد اكس ناقص اكس كلها نديرو لها بريم ايكال ناخذ سباس. اذا نشتق هذه. شنو الاشتقاق ديال هذه؟ هو الاشتقاق ديال الداخلاني ديال الان، يعني 1 زائد اكس نشتقو ونقسمو على هواليت 1 زائد اكس. اذا هذه القاعده، الاشتقاق ديال الان ديال يو اكس، الاشتقاق ديال هذه اللي لاصقه في الان مقسوم على هي نيت ناقص الاشتقاق ديال اكس اللي هو 1. اذا كي تيغال الاشتقاق ديال 1 هو 0، الاشتقاق ديال اكس هو 1. اذا الاشتقاق ديال 1 زائد اكس هو 1 مقسوم على 1 زائد اكس ناقص 1. درت توحيد المقام. اذا بحال عندي 1 على 1، 1 في 1 هي 1 ناقص 1 في 1 زائد اكس. ما ننساش لي بارونتيز، هي 1 زائد اكس مقسوم على 1 زائد اكس. اغلبيه كينسى لي بارونتيز، اغلبيه 1 في 1 في 1 هي 1 ناقص 1 مضروبه في 1 زائد اكس هي 1 زائد اكس، ولكن اونتر بارونتيز وندير الناقص حيت كاين الناقص مقسومه على 1 زائد اكس في 1. اوكي كلشي كيعرف لي توحيد المقام. ندخلوا الناقص، اذا هي 1 ناقص 1 ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس اللي كتساوي فينالمون 1 مع ناقص 1 مشات كتبقى لنا ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس. اذا هذه جي بريم دي اكس. اذا كل كو سوا اكس appartient 0 plus l'infini, g prime de x égale ناقص x مقسومة على 1 زائد x. شي كي كادري الريزولتا، كادري الريزولتا. إذا ديال لا كيسيون كالكولي g prime مازال ما سالات. إذا نجمع مازال ما سالات. Calculer g prime de x pour tout x appartient à 0 plus l'infini, puis montrer que g est strictement décroissante. يعني شوف بان جي بين ان جي داله جي elle est strictement décroissante. كيفاش كنلقاو الرتابه واش كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ كنمشيو كنحسبوا الداله المشتقه جي بريم وكندرسوا الاشاره ديالها واش هي بوزيتيف واش هي نيجاتيف على مجال. الا كانت الداله المشتقه بوزيتيف السين ديالها اكبر من الصفر بوزيتيف على واحد المجال، الوغ الداله جي كتكون كرواسونت على ذاك المجال. ولا كانت الداله المشتقه جي بريم كانت نيجاتيف صغير من زيرو على واحد المجال،
الوغ الداله جي كتكون ديكرواسونت على داك المجال. اوكي، يعني الاشاره ديال الداله المشتقه كنستنتج منها الرتابه ديال الداله. دابا عندي انا جي بريم ياك كيديروا لو سين ديالها. اول حاجه خاصك تلاحظ هو تشوف لو سين ديالها، واش كاينه شي حاجه اللي هي بوزيتيف توجور بوزيتيف. انا عندي اكس فين كاينه؟ اكس كاينه ب 0 بلس لانفيني، يعني اكس بوزيتيف. 0 بلس لانفيني بوزيتيف، اذا اكس بوزيتيف الا زدتي عليها واحد غتبقى كي دايره بوزيتيف. اذا كي داير المقام؟ المقام بوزيتيف صافي، ها هو المقام 1 زائد اكس اللي بوزيتيف. و اكس كذلك كي داير هو، ها هو اكس كاين دائما 0 بلس لانفيني، اكس هو كيفاش داير بوزيتيف. خليها بالناقص، هذا الناقص هو نديرو هنا. اذا 1 زائد اكس بوزيتيف بحكم ان اكس كاينه ب 0 بلس لانفيني، و اكس كذلك بوزيتيف بحكم ان اكس كاينه ب 0 بلس لانفيني. اذا اكس مقسوم على 1 زائد اكس بوزيتيف. اذا زدتي لها الناقص غتولي نيجاتيف. اذا توجور نيجاتيف. اوكي، اذا توجور نيجاتيف. اذا هنا عندي جي بريم دي اكس الي كوا؟ الي توجور كوا؟ توجور نيجاتيف. اذا هنا خاصو يقول لي الي ستريكتومون ديكروسونت على اين مجال؟ على المجال زيرو ما داخلش، خاطر المجال زيرو ما يكونش داخل نورمالمون. علاش؟ حيت انا شنو عندي؟ الا كانت ندير لكم لو كور هنا فيت في، الا كانت عندك جي بريم لي اكس اكبر قطعا من الصفر، شنو نقولوا على الجي؟ الي ستريكتومون كروسونت. ستريكتومون تزايديه قطعا، حيت اكبر قطعا. ولا كانت اكبر او تساوي كنقولوا كروسونت. الي كروسونت، انها تزايديه صافي. دابا الا كانت عندك جي بريم لي اكس اصغر قطعا من الصفر، اش كنقولوا على الجي؟ كنقولوا بان الجي ستريكتومون ديكروسونت. اوكي، ولا كانت عندي او تساوي جي بريم لي اكس اصغر او تساوي كنقول بان الجي الي ديكروسونت صافي. الا كانت قطعا كنزيد هذيك ستريكتومون. G' x أصغر قطعا strictement négatif, strictement inférieur à 0, alors G elle est strictement décroissante sur l'intervalle اللي حنا خدامين عليه. إذا هذه هي الطريقة اللي كنصاوبو. أوكي؟ هذه هي الطريقة. دابا هنا شنو عندي؟ G' x عرفنا أصغر من الصفر، بحكم أن 1 زائد x نيجاتيف و x هي نيجاتيف، إذا نيجاتيف على 1 زائد x بوزيتيف و x بوزيتيف، alors بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. ومع الناقص كتولي نيجاتيف، ولكن واش ستريكتومون نيجاتيف ولا غير نيجاتيف؟ اذا على حساب انا فين نشوفوا هنا مجال، كما قلت لكم ناخذوا غير المجال زيرو ما داخلاش بلا ما ندخلوا زيرو هنا، حيت الا خرجت دابا زيرو، شوف الا خرجت زيرو اكس ما يمكنش تاخذ زيرو. اذا جي بريم لي اكس واش ممكن تكون كتساوي زيرو؟ شوف الا عطيتي اكس كتساوي زيرو، شوف اكس عطيتيها زيرو، هاي شنو تعطيني هنا؟ زيرو اكس هي عطيتيها زيرو، زيرو مقسوم على 1 زائد زيرو، زيرو مقسوم على شي حاجه تعطيني زيرو. اذا جي بريم شحال تكون كتساوي؟ جي بريم اكس ممكن تساوي زيرو في حاله الا كانت اكس كتساوي زيرو صافي. دابا الا خرجنا زيرو اكس ما يمكنش تساوي زيرو، وجي بريم لي اكس هي ما يمكنش تساوي زيرو، وبالتالي غادي تكون نيجاتيف ستريكتومون اصغر قطعا، حيت كاين الناقص اصغر قطعا ستريكتومون، وبالتالي غادي تكون ستريكتومون ديكروسونت صافي. إلا دخلنا الزيرو جي بريم لي اكس راه ممكن تساوي زيرو، حتى انت تعطي اكس زيرو، زيرو على شي حاجه تعطيني زيرو. إلا دخلنا الزيرو هنا، إلا درنا فيرمي، إذا جي بريم لي اكس ممكن تكون كتساوي زيرو، وبالتالي جي لي اكس غادي تكون غير ديكروسونت، حيت ممكن تساوي زيرو، إذا تكون غير ديكروسونت بلا ما نديرو ستريكتومون كيف ما قال في ليكزارسيس. ولكن بيسكو هو قال ستريكتومون تما الزيرو غادي نخرجوه، صافي الزيرو نخرجوه، لا الزيرو ما ندخلوش في المجال. شنو غادي نقولو هنا؟ On a sur l'intervalle, ضروري la rédaction, sur l'intervalle 0 ما داخلاش plus l'infini, 2 points, عندي x كبر قطعا من 0 اي 1 زائد x حتى هي اكبر قطعا من الصفر، حيت x كاينه في هذا المجال 0 بلس l'infini، اذا x راه بوزيتيف، 1 زائد x هي بوزيتيف. الوغ كوا؟ الوغ الا درتي هذا على هذا، الوغ x على 1 زائد x كي غادي تكون بوزيتيف، دو لازمتي الناقص، دو ناقص x على 1 زائد x أصغر قطعا من الصفر. انسي إذا حنا بينا أن ألوغ شكون هي هذه اللي بينا؟ شكون هي؟ هي جي بريم. ألوغ جي بريم x
أصغر قطعا من الصفر. Ainsi G est strictement décroissante sur un intervalle 0 ما دخلش حتى بلس 9. حنا اتفقنا 0 كان ما دخلش في المجال alors strictement décroissante. إلا دخلت 0 غادي نقول بأنها elle est décroissante. اوكي. إذا فوالا إذا حنا لقينا بأنها strictement décroissante. Question B. Déduire que quel que soit x appartient à 0 plus l'infini j'ai les x ماذا inférieur à 0. باش نجاوب على هذا السؤال نعطيكم واحد الاشاره هنا. شي في لي زيكزارسيس ديال ناسيونال ديال ليكزامان ناسيونال ديما كتكون اولا كبيره وثانيا كبيره. اولا كبيره كيقترح عليك واحد الداله وثانيا كبيره كيقترح عليك داله اخرى، ولكن في الداله الثانيه غادي تستغل الداله الاولى بطبيعه الحال. كيكون هذاك الشيء ليه الداله الثانيه كنستغل فيها الداله الاولى، ولكن اش كنستغلوا في الداله الاولى؟ كنستغلوا الاشاره ديالها. شنو كنستغلوا؟ اغلبيه كنستغلوا الاشاره ديال هذيك الداله جي واش هي بوزيتيف واش الداله نيجاتيف. شوف السؤال بي ديدوير كو جي اكس اصغر من صفر يعني جي اكس نيجاتيف. هاد لا نيجاتيفيتي ديال الداله جي غادي نستغلوها ابخي. اوكي اذا هنا فين شنو قال لك ديدوير ان جي اكس صغر من زيرو. منين غادي نستغلها؟ بطبيعه الحال غادي نستغلها من كاستيون ا. شنو لقينا هنا؟ كاستيون بي لقينا بان جي مالا elle est strictement décroissante. puisque G est strictement décroissante ممكن ندير لا طاب دو فارياسيون. دير لا طاب دو فارياسيون. ننصحك دير لا طاب دو فارياسيون. اذا لا طاب بحال دابا هاد الاشاره ديال جي لي اكس كتحتاج فيها لا طاب دو فارياسيون كتبان لك بوضوح الاشاره ديال جي لي اكس. لا طاب دو فارياسيون دو جي اي هي اكس جي لي اكس معرفه من زيرو حتى بلس لانفيني. لقينا كيفاش دايره ستريكتومون ديكرواسون. شنو هي جي دو زيرو؟ جي دو زيرو شحال هي جي دو زيرو؟ حسبوها هنا، حسبناها قبيله شفويا. شحال هي جي دو زيرو؟ جي ديال صفر درنا معرفه في صفر. هي جي دو زيرو انا ديال واحد زائد زيرو يعني انا ديال واحد ديال صفر ناقص زيرو. زيرو ناقص زيرو سي زيرو. اذا جي دو زيرو ايكال كوا؟ ايكال زيرو. اش كتلاحظ الداله جي اش كدير؟ جي لي اكس اش كدير على المجال زيرو بلس لانفيني وزيرو تا هو داخل؟ اش كدير؟ ديكرواسون كتنقص. ولكن شكون هي اعلى قيمه عندها؟ هي زيرو. وكتبقى غادا كتنقص. اذا اش كتلاحظ؟ شكون هي اعلى قيمه؟ شكون هي اعلى قيمه في هذا المجال صفر بلس لانفيني؟ اعلى قيمه هي زيرو. اذا جي لي اكس كيف ما خديتي اكس من هنا، كيف ما خديتي اكس من هذا المجال، الصوره ديال اكس كيفاش تكون مقارنه مع زيرو؟ غتكون صغر من زيرو. خذ هاد اكس الصوره ديالته كي دايره مقارنه مع زيرو، مع صغر منها، حيت زيرو هو الانطلاقه ديال جي لي اكس. جي لي اكس كتنطلق من زيرو كتبقى تنخفض. الصوره جي لي اكس ديما كتنخفض. اذا كيف ما خديتي اكس من المجال زيرو بلس لانفيني جي لي اكس الصوره ديال جي لي اكس كي غادي تكون مقارنه مع زيرو غتكون صغر منه. الوغ شنو ممكن تقول؟ quel que soit x appartient زيرو دخلو اذا quel que soit x appartient زيرو بلس لانفيني كيف ما خديتي اكس من هذا المجال زيرو بلس لانفيني اللي عندي فوق جي لي اكس كيفاش غادي تكون دايره؟ اصغر او تساوي بويسكو دخلت زيرو اذا حتى هنا غادي نديرو او تساوي كوا؟ او تساوي زيرو. شي هنا مثلا كمثال حسبتي الجي ديال صفر، هاد الصفر هذا ولقيتيه كيساوي 3. شكون هي اعلى قيمه خدات الداله جي؟ هي 3. الا خديتي شي اكس هنا، خذ شي اكس هنا، الصوره ديالو كي دايره مقارنه مع 3 غتكون صغر من 3 حيت 3 هي اعلى قيمه. هي كتبان لك 3 هي اعلى قيمه ديال جي اكس. 3 كتبقى تنخفض. اذا اعلى قيمه راه هي 3.
اذا جي لي اكس كيفاش غادي تكون صغر من اش؟ صغر من 3، حيت 3 هي اعلى قيمه عندها. متفقين؟ كانت هنا زيرو، الا دخلتي هاد الزيرو هذا اكس، الا خدا اكس القيمه زيرو، جي لي اكس شحال كتاخد قيمه 3. الا دخلتي الزيرو هنا دير تساوي، الا خرجتي الزيرو غادي ندير قطعه اللي بغيتي. دابا فين عندي جي دو زيرو شحال كتساوي زيرو. اذا دابا جي لي اكس راه اصغر من هاد الزيرو هذا، جي لي اكس اصغر من الصفر حيت ديكروسون. متفقين؟ اذا حنا بينا هادي الوغ فوالا. فين بانت ليا؟ فين شرحتها مزيان؟ فين بينتها اترافيغ لا طاب دو فارياسيون. لا طاب دو فارياسيون كتكون واضحه اكثر. اذا حنا اون ديدوي سا، بينا بان جي لي اكس مالا اصغر من الصفر. نمونطري كو جي لي اكس اصغر من الصفر. فوالا. نقدروا نمسحوا شي شويه الصبوره باش نستمروا في لا كيسيون 2. حنا في لا كيسيون 2 دابا. خذوا دائما دي نوت، كنصحكم تاخذوا لي نوت باش تعاونوا التمرين بوحديتكم في الخط. اشاك ما نبقى نمسح السبوره، انت خدام معايا، انت خدام وفي نفس الوقت كتاخذ دي نوت. اذا لا كيسيون 2 شنو عطاني؟ Oui, la question 2 montrait que quel que soit x appartient 0 plus l'infini, ln de 1 plus x محصوره ما بين 0 و x. إذا تما كيفاش نبينوها؟ نبينو هذا الجزء الأولاني بوحدو، ثم نبين هذا الجزء. ديما ديروا هذه القاعدة هذه، ديما في التمارين، أي تمرين عطاك دوبل إنيغاليتي متفاوتات جوج، فين عندي جوج متفاوتات، عندي ln ديال 1 زائد x كبر من 0، وعندي كذلك ln ديال 1 زائد x صغر من x. جوج ديال هذا كتسمى دوبل إنيغاليتي. إذا نمشي نبين هذه هي الأولى، ثم نمشي نبين هذه الأولاني، هذه الثانية. صافي؟ جوج نصوب الأولى عاد نصوب الثانية. يلا on montre que ln de 1 plus x مالها كي دايره اكبر من الصفر، بطبيعه الحال كيل كو سوا x ابارتيان زيرو ما دخلاش بلوس لانفيني، زيرو ما دخلهاش تما. اذا كيفاش نبينو هذه؟ باينه كيفاش غنبينو بحال هاد السؤال هذا، بحال هاد البارتي هادي كيفاش نبينوها؟ هاد الزيرو شنو خاصها تكون عندي نفس الالان، زيرو شنو ندير؟ الان هنا والان هنا زعما الكفتين معا تكون فيهم الان. هاد الزيرو نرد هي الان ديال واحد، الان دو واحد، حيت الان ديال واحد هي زيرو. حيد الان مع الان شنو تبقى؟ واحد زائد اكس كبر من واحد. اذا القضيه كاينه في واحد زائد اكس مع المقارنه ما بين واحد زائد اكس وواحد. كي دايره واحد زائد اكس مع واحد، بيسكو اكس كاينه في زيرو بلس لانفيني، اكس عباره عن عدد بوزيتيف. اذا واحد زائد اكس كيفاش داير مقارنه مع واحد؟ ماشي قد ها هي واحد، ولكن ها فين زايده عليه شنو؟ زايده اكس هي شي حاجه بوزيتيف. اذا كيفاش داير واحد زائد اكس؟ اكبر قطعا. متفقين؟ حيت هذه كيل كو سوا اكس ابارتيان زيرو بلس لانفيني. اون شنو ندير هنا؟ ندخل الان الوغ كوا quel que soit x appartient à chaque fois نكتب هذيك quel que soit. يلا ندخل الان من هنا، الان ديال واحد زائد اكس اكبر من الان ديال واحد. دخلت الان دو quel que soit x appartient 0 plus l'infini الان ديال واحد زائد اكس اكبر من الان ديال واحد اللي هي زيرو. اذا واش بينا هذه؟ اذا حنا بينا درنا دي لا كيسيون الجزء الاولاني ديال لا كيسيون بيناه. اوكي ناخذ طباشير اخر. شوفوا الجزء الثاني نبينو هاد المره الان ديال واحد زائد اكس صغر من اكس. اذا نكتبوا جمله اون مونطر que quel que soit x toujours appartient 0 ما داخلاش plus l'infini الان ديال واحد زائد اكس اصغر من اكس. هذه منين نبينها؟ نبينها من هذا السؤال اللي فات، يعني جي لي اكس. حيت اول سؤال كيتبادر للذهن ديالك الان ديال واحد زائد اكس منين جاتني؟ الان ديال واحد زائد اكس
راه جاتني من الداله جي لي اكس كاينه في الداله. اذا باينه جي لي اكس غادي تساعدني في الحل ديال الطرف هذا. وفين عندي جي لي اكس؟ كاينه في لا كيسيون اللي فاتت بينا ان جي لي اكس مالها صغر من زيرو او تساوي زيرو في حاله الا كانت زيرو داخله. الا خرجتي زيرو هنا ما تبقاش ليغاليتي، ما تبقاش تساوي زيرو. اوكي شفناها قبيله. اذا نقولوا هادي اون d'après la question précédente اللي كندير كنشير ليه المصحح بحال كنهضر مع المصحح. d'après la question précédente شنو عندي؟ عندي quel que soit x appartient زيرو ما ندخلهاش بويسكو فهاد السؤال زيرو ما داخلهاش. عندي جي لي x مالها كي دايره اصغر قطعا من الصفر. هادي عندي في لا كيسيون précédente. اوكي كانت عندي في لا كيسيون précédente. إذا شنو عندنا في لا كيسيون précédente؟ عندي جي لي اكس اصغر قطعا من الصفر. نعوض جي لي اكس سيتادير كوا؟ سيتادير quel que soit x appartient زيرو ما داخلاش بلوس لانفيني. نعوضو جي لي اكس هي الصيغه ديالها اللي غير ln ديال واحد زائد اكس ناقص اكس مالها اصغر من الصفر. عوضت جي لي اكس بالصيغه ديالها. ندي ناقص اكس الجهه الاخرى الوغ quel que soit x اشاك فوا كنكتبها هادي انا عارف الاهميه ديالها. هادشي علاش كنكتبها كل ساعه. ln ديال واحد زائد اكس اصغر نجيب ناقص اكس الجهه الاخرى تولي عندي اكس. اذا حنا بينا الشيء اللي بينا هادي دو. d'après 1 et 2 quel que soit x appartient 0 ما داخلاش plus l'infini ln ديال واحد زائد x راها محصورة ما بين صفر و x. هادي باينة هاد الريزولطا هادي اللي لقيناها في أولا كبيرة كانت كلها باش نبين هاد الريزولطا هاد الدوبل انيغاليتي باينة غادي نستغلها في دوزيامون في ثانيا كبيرة. اوكي إذا ضروري ما غادي نستغلها ضروري. إذا ناخدو دي نوت باش نمسح السبورة. باش نمسحو السبورة. فوالا deuxièmement ثانيا كبيرة نحاول نزيد سؤال اخر قبل ما ندوز لا فيديو حيت ما صاوبش التمرين كله فيديو وحده. سوا لا فونكسيون اف ديفيني عطانا لا فونكسيون اف دي اكس ديفيني دو بار اكس بلس ln ديال x plus 1 sur x moins 1. Et soit c'est sa courbe sur un repère orthonormé معلم متعامد ممنظم. معلم متعامد يعني متعامدين لي زاكس ممنظم يعني اي قد جي او اي جي افيك المنظم ديال اي شحال كيساوي 1 سنتيمتر. اذا فوالا مونطري اولا مونطري كو دي دو اف يعني مجموعه التعريف ديال الداله اف هي هذه. اذا شنو هي مجموعه التعريف ديال هذه؟ شنو هي الحاجه اللي لاصقه في الالان؟ هي هذه. خاصها كيفاش تكون الحاجه اللي لاصقه في الالان؟ خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. خاصها مالا تكون ستريكتومون بوزيتيف. هذه اول شيء. الحاجه اللي لاصقه في الالان هي دي دو اف égale x appartient à R tel que x plus 1 sur x moins 1 خاصها تكون strictement positif. هذه أول شيء. الحاجة اللي لاصقة في الآلان واللوغاريتم نيبيري خاصها تكون بوزيتيف قطعا. إي مازال بان لي حاجة أخرى. المقام هذا المقام x ناقص 1 كيفاش خاصو يكون داير؟ خاصو يكون كيخالف زيرو. هادو هما الشروط. المقام x ناقص 1 خاصو يكون كيخالف زيرو. إذا هنا x ناقص 1 كتخالف زيرو يعني x كتخالف شحال؟ x ما خاصهاش تساوي 1. x تخالف دي ناقص 1 الجهة الأخرى x ما تساويش 1. صافي هادي عرفناها. قالت لي هاد المتراجحة. هاد المتراجحة كيفاش كنصاوبوها؟ كنمشي كنصاوب هذا في السطر ونصاوب المقام في السطر ونستنتج البسط على المقام. نمشي ندير الإشارة ديال x زائد 1 ديال x زائد 1 كتساوي 0 يعني x كتساوي ناقص 1 والمقام
إكس ناقص واحد كتساوي زيرو، ندير تساوي زيرو، كاين اللي كيدير تخالف، دير اللي بغيتي. غنمشي هو الجدول الإشارة اللي غادي نديرو. إكس ناقص واحد كتساوي صفر، يعني إكس كتساوي شحال؟ واحد. إذا ممكن ندير لا طاب دو سين. إكس موان لانفيني حتى بلوس لانفيني. هنا كندير هاد الحلول ديال البسط، كانت عندي نرتبهم ناقص واحد واحد، ناقص واحد ديال الأولى واحد. ندير البسط إكس زائد واحد، ندير المقام إكس ناقص واحد، وهنا ندير البسط على المقام إكس زائد واحد مقسوم على إكس ناقص واحد. هنا ناقص واحد ديال من؟ ديال البسط. هي ناقص واحد منين جبناها؟ جبناها من إكس زائد واحد ديال البسط. إلا ساوى البسط زيرو، البسط إلا كان كيساوي زيرو، الكسر كامل شحال كيساوي؟ صفر مقسوم على شي حاجة ماشي مشكل، هي صفر. دابا نشوفو واحد ديال من؟ ديال إكس ناقص واحد، إكس ناقص واحد. شنو كيمثل هنا إكس ناقص واحد في هذا الكسر؟ إكس ناقص واحد هو عبارة عن مقام. واش المقام ممكن يكون كيساوي زيرو؟ واش المقام ممكن يساوي زيرو؟ لا، إذا هنا هذا الكسر هذا كله مالو غير معرف. نعمرو الإشارات. هذه عبارة عن حدودية من الدرجة الأولى. اش كنديرو هنا؟ في الخانة الأولى عكس إشارة العدد أ. شنو هو العدد أ؟ هو العدد اللي مضروب في إكس. العدد اللي مضروب في إكس هو واحد بوزيتيف، إذا عكس إشارة أ نيجاتيف. وصلت للزيرو كتولي سين دو أ سين دو أ. إلا ما كنتوش ما فاهمينش كيفاش نلقاو الإشارات ديال هكا بحال هاد الستيل هذاك، بحال هاد النوع ديال الفورمول لو سين ديالهم، كتبوا لي في كومونتير. انا مستعد ندير فيديو سبيسيال في هاد لي سين. اذا هنا كذلك لا لين 2 عباره عن حدود من الدرجه الاولى، حتى هي نفس الشيء. سين دو ا هو واحد هنا عكس اشاره ا. سين دو ا بوزيتيف عكس اشارته هو موان. مازال ما وصلت للزيرو، موان. وصلت للزيرو سين دو ا. البسط على المقام، الناقص على الناقص زائد، زائد على الناقص ناقص، زائد على الزائد زائد. حنا شنو بغينا تكون اكبر قطعا من الصفر، يعني بوزيتيف. اذا فين هو بوزيتيف؟ كاين هنا واكبر قطعا، ما كايناش او تساوي، ما كايناش. اذا شنو هي مجموعه التعريف ديال الاف؟ وهنا كذلك اكس ما خاصهاش تكون كتساوي واحد ما داخلش. اذا بوزيتيف بوزيتيف من مولا لانفيني حتى ناقص واحد. ناقص واحد واش داخله؟ واش مسدود؟ واش فيرمي؟ لا، حيت في ناقص واحد هذا الكسر هذا كله شحال كيساوي؟ زيرو. حنا ما بغيناش يكون كيساوي زيرو حيت اكبر قطعا. اذا ناقص واحد اوفير، اتحاد بوزيتيف. ملي كيبدا من واحد ما داخلش، حيت واحد الكسر ما معرفش. وعندي عاوتاني هنا اكس تخالف واحد، اذا واحد ما داخلش حتى هي شاد بلوس لانفيني. اذا هذه مجموعه التعريف. من مولا لانفيني حتى ناقص واحد، اتحاد من واحد حتى بلوس لانفيني ما داخلينش. من مولا لانفيني حتى ناقص واحد، اتحاد من واحد حتى بلوس لانفيني. فوالا، كانت سهله بالنسبه لمجموعه التعريف. إذا ما كنتوش فاهمين هذه الإشارات fais-moi signe par commentaire. Ok, question 2A. 2A, montrer que f est impair. نبينوا أن la fonction f elle est impaire. شنو هما les conditions ديال impair pair fonction impaire؟ أول condition كتكون مشتركة عندهم. fonction paire. شنو هما لي كونديسيون ديالها؟ خاص تي دو اف مجموعة التعريف خاصها تكون سيميتريك بارابور ا زيرو. بارابور ا زيرو، يعني دي دو اف لا رسمتها على لاكس نلقاها متماثلة بالنسبة لزيرو. هذه أول كونديسيون. ثاني كونديسيون خاص تكون عندي اف ديال ناقص اكس تكون كتساوي اف دو اكس. هذه هي لا كونديسيون ديال لا باريتي. اف امبير، كيفاش اف امبير؟ خاصك شنو تمشي فيه؟ كونديسيون الاولى نفس الشيء، دي دي اف اي سيميتريك بارابور ا زيرو. الشرط مشترك هذا ما بيناتهم. دوزيامون خاص تكون عندي اف ديال ناقص اكس
تكون كتساوي ناقص اف دو اكس. ناقص اف دو اكس. هذا سيتي ان كور، هذا لو كور هذا. صافي؟ إذا تاخذوا دي نوت، خذوا دي نوت. ديما خذ دي نوت. هذا لو كور هذا. صافي؟ لي كونديسيون ديال امبير، لي كونديسيون ديال فونكسيون بير. عندهم لا كونديسيون الاولى مشتركه، لا كونديسيون الثانيه فين الاختلاف. اوكي دي دو اف كتمشي كتحسبها كتشوف واش الي سيميتريك ترسمها تشوف واش الي سيميتريك بارابور زيرو صافي فيت في كونديسيون الاولى. كونديسيون الثانيه اف ديال ناقص اكس لا ساوات اف ديال اكس لا فونكسيون بير الا ساوات اف ناقص اكس ساوات ناقص اف ديال اكس لا فونكسيون الي امبير. اوكي يلا نمشيو نشوفو نمسحو هنا شي شويه نمسحو شي شويه هنا نسالي هاد لا كيسيون نسد لا فيديو ونصاوبو اون اوتر فيديو. ديما خذوا دي نوت خذوا دي نوت. إذا نمشيو نشوفو هنا شنو هي لونسومبل دو ديفينيسيون. اون ا كوا اون ا دي دو اف شحال كتساوي موال انفيني حتى ناقص واحد ما داخلاش اتحاد واحد بلس انفيني. هادي اللي حسبناها. إذا رسمناها 0 1 موان 1 هاهي موال انفيني حتى ناقص واحد هاهي ناقص واحد ما داخلاش. هادي مجموعة التعريف من واحد حتى بلس لانفيني واحد ما داخلاش. واش دي دو اف الي سيميتريك بارابور ا زيرو هو زيرو والو. واش هذا الرسم هذا اللي رسمت واش متماثل بالنسبة لزيرو؟ وي متماثل. الوغ دي دو اف اي symétrique par rapport à 0. ما معنى symétrique par rapport à 0 c'est-à-dire quoi? c'est-à-dire كيف ما خديتي x من دي دو اف كيف ما خديتي x من دي دو اف واحد x كالكون خديتي من مجموعة التعريف فإن مماثله ناقص x مماثله le symétrique ديالو par rapport à 0 ولا l'opposé ديالو تا هو غادي يكون كينتميناش لدي دو. خديتي 5 كاينه هنا المماثل ديال 5 هو ناقص 5 حتى هي كاينه في مجموعة التعريف. خديتي 7 ناقص 7 كاينه. كيف ما خديتي x من دي دو اف فإن مماثله ناقص x تنتمي إلى دي دو اف. الشرط الثاني quel que soit x appartient دي دو اف نمشي نحسبو شنو f ديال ناقص x. نمشي نحسب f ديال ناقص x. إلا خرجت لي ناقص اف دو اكس راه مالها امبير. إلا خرجت اف دو اكس راه هي فونكسيون بير. اف ديال ناقص اكس نمشيو نعوضو اف ديال ناقص اكس هنا شنو نحسبو هنا اف ديال ناقص اكس. إذا بلاصة اكس نعوضها باش بناقص اكس تعطيني ناقص اكس زائد الان ديال ناقص اكس زائد واحد مقسوم على ناقص اكس ناقص واحد كتساوي. هذا ما عندي ما نشونجي فيه نخليه بلاصة اكس حطيت ناقص اكس. اف ديال ناقص اكس تمشي لاف بلاصة اكس حط ناقص اكس. ناقص اكس نخليها زائد الان شنو نقدروا نديرو هنا؟ نقدر نعمل حتى فين خاصك شويه ديال المهارات. نقدر نعمل بالناقص الفوق ونعمل بالناقص لتحت. يلا نعمل بالناقص الفوق بالناقص لتحت. اذا الناقص محل القوس تبقى لي اكس ناقص واحد حتى لتحت نعمل بالناقص تبقى لي اكس زائد واحد كتساوي الناقص مع الناقص ممكن نختزل به. إذا تبقى لنا ناقص إكس زائد الان ديال إكس ناقص واحد على إكس زائد واحد. علاش عملت بالناقص وعملت بالناقص؟ بان لي الناقصات بزاف. عملت بالناقص الفوق وعملت بالناقص لتحت واختزلت به. هنا عندي الان ديال إكس ناقص واحد على إكس زائد واحد. وانا شنو عندي؟ خاصني نوصل لإف. خاصها تخرج ليا أنا عارفة قالك مونطخي كو إف إلى امبير. خاصها تخرج لي ناقص اف ديال اكس. خاصها تخرج ناقص هادي وهادي عندي اله ديال اكس زائد واحد الفوق وانا عندي هنا اكس ناقص واحد الفوق واكس زائد واحد هي اللي كاينه لتحت بحال المعاكسين. عندي قاعده الان ديال ا على بي. شحال هي الان ديال ا على بي؟ الا قلبتي هذا المقلوب هي شنو؟ هي ناقص الان ديال بي على ا. الا قلبتي هادو قلبتي البسط ولا هو المقام والمقام ولا البسط كتخرج ناقص بطبيعه الحال. هذه كاينه في الالان متفقين.
يلا نديرو هنا. هنا عندي كتساوي شحال؟ ناقص إكس. هنا غادي نقلبها هذا إكس زائد واحد تولي الفوق، إكس ناقص واحد تولي لتحت. نقلب البسط مع المقام، البسط نردو هو المقام والمقام نردو هو البسط، ولكن شنو قلنا؟ كاينه واحد الناقص. إذا هنا البسط زائد شنو تولي عندي؟ ناقص الان إكس زائد واحد يطلع الفوق مقسوم على إكس ناقص واحد. دابا عندي هنا ناقص وعندي ناقص هنا، نقدر نعمل بالناقص، ندير ناقص بحال الأقواس. شنو تبقى من هذا؟ إكس زائد الان ديال إكس ناقص واحد على إكس زائد واحد. شنو درت هنا؟ عملت بالناقص، شي عملت بالناقص بقات لي إكس زائد الان ديال إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد. شنو هي ديال أونتر بارونتيز؟ هذه هي اف دو اكس، هي الصيغه ديال اف دو اكس. اذا كتساوي شحال؟ ناقص، وهذه اونتر بارونتيز هي اف دو اكس. اذا شنو بينت انا؟ بينت بان اف ديال ناقص اكس كتساوي ناقص اف دي اكس، وبالتالي اف كيفاش دايره اف؟ لا فونكسيون اف هو الشرط بجوج صوت، الشرط الاولاني والشرط الثاني. اذا اف سي اون فونكسيون، سي اون فونكسيون انتر. اف سي اون فونكسيون انتر. إذا حنا كنستافدو هكا، كنستافدو كيفاش نلقاو فونكسيون بير فونكسيون امبير، ماشي غير ليكزارسيس، في نفس الوقت كنجاوبو كنعطيو لو كور. الوغ اف est une fonction impaire. Voilà. B, بقينا في لا كيسيون B. إذا نشوف لا كيسيون B واش نصاوبها في اون اوتر فيديو ولا نكمل. واخا نعطي اشاره، ندير اشاره اكوا سير فونكسيون انتر فونكسيون بير قبل ما نحبس نكمل لي زوتر كيسيون، نكملو في لا فيديو بروشين. شنو نمشي نصاوب؟ ندير اشاره بالنسبه للكور، نستمر لو كور نيشان معنى فونكسيون بير فونكسيون امبير. اذا كانت فونكسيون كسوا لي نوت نقول لكم راه تري امبورطون. اذا كانت عندي فونكسيون بير، فونكسيون بير ممكن انك تستنتج بعدا اول شيء سي دو اف لا كورب كيكون سيميتريك، بارابور لاش كيكون متماثل. لا كورب كيكون متماثل بارابور ا لاكس او ايكغيك. يعني لا كورب كيكون متماثل بالنسبه ل او ايكغيك، كيكون متماثل بالنسبه ل او ايكغيك. ما معنى متماثل بالنسبه ل او ايكغيك؟ يعني مثلا كيكون داير بحال هكا، الا كان داير بحال هكا غادي يكون داير من هادشي بحال هكا. متماثل سي دو اف كيكون متماثل بالنسبه لهاد لاكس او ايكغيك، بالنسبه للي واقف في لاكس او ايكغيك. هادي اول شيء صافي. ثاني شيء شنو ممكن نقول؟ الا كانت اف كرواسونت على مجال سور اي، إذا كانت اف كرواسونت على واحد المجال اي، كرواسونت على واحد المجال، شنو ممكن تستنتج؟ المجال المماثل بالنسبه لزيرو، المماثل لهذا المجال اي، كاين واحد المجال مماثل بالنسبه للمجال اي، بحال دابا هنايا موان انفيني موان زان. شنو هو المجال المماثل ديالو بالنسبه لزيرو؟ هو المجال واحد بلس لانفيني. المجال 5 بلس لانفيني، شنو هو المجال المماثل ديالو؟ هو من موان انفيني حتى ناقص 5. متفقين؟ مجالين متماثلين بالنسبه لزيرو. اذا كانت عندي اف متماثله اف تزايدي على واحد المجال اي، المجال المماثل ديال اي كان غادي تكون اف عليه. واش تزايدي ولا تناقصي؟ غادي تكون اف تناقصي sur le symétrique de i. Ça ferait une symétrique de i par rapport à 0. Par rapport à 0. إذا كانت f croissante sur i فإن f كتكون décroissante على المجال المماثل ديالو. اش كدير الراتبة؟ الراتبة كتبدل من مجال إلى مماثلين. إذا كانت f croissante sur i alors f elle est décroissante sur بلا ما نبقى ندرس على جوج مجالات، ما نمشيش نعذب راسي ندرس الراتبة على هذا المجال وعلى هذا المجال، جوج مجالات كاملين
انا عندي فونكسيون كي دايره عارف لا باريتي ديالها. الا كانت فونكسيون بير ماشي ندرس على هذا لقيتها كرواسونت على هذا الوغ كرواسونت راها ديكرواسونت على المجال الاخر. ولا كانت ديكرواسونت على هذا المجال صافي راه نستنتج راه كرواسونت على المجال الاخر. الرتبه كتبدل من مجال الى مماثله بالنسبه لزيرو. صافي نتماثل معاه بالنسبه لزيرو طبيعي. متفقين؟ هذه بالنسبه للفونكسيون كي دايره فونكسيون بير. نقولوا على فونكسيون امبير هادشي راه تري امبورطون اللي كنقول لكم. الا ما كنتيش شاد ستيلو كتقيد هادشي راه كتضيع راسك. خذ ورقه وستيلو قيد الا بغيتي تقيد. دابا انا كانت عندي فونكسيون امبير بسرعه سي دو اف تا هو كيكون سيميتريك متماثل. الرسم ديال الداله اف سيميتريك بارابور à l'origine. سي دو اف كيكون متماثل بالنسبه للوريجين. مثلا كندير بحال هكا خاصني الكماله ديالو متماثلين بالنسبه لاو. ثاني شيء اللي ممكن نعرفو من لا فونكسيون امبير هو انه الا كانت عندك اف كرواسونت سور اي على واحد المجال المجال المماثل ديال اي غتبقى كرواسونت اف كرواسونت كذلك sur le symétrique de I par rapport à 0. صافي؟ إذا هذا كوب كذلك. إذا كانت F كرواسونت على I فإن F كرواسونت على المجال المماثل ديالها. كتبقى نفس الرتابة بالنسبة لا فونكسيون امبير. بالنسبه لا فونكسيون امبير كتبقى نفس الرتابه من مجال الى مماثله. يعني مثلا انا مشيت درست الرتابه ديال اف على المجال موان انفيني موان 1 لقيتها كرواسونت. المجال الاخر حتى هي غادي تكون كرواسونت الرتابه ديال اف. ولا كانت ديكرواسونت الرتابه ديال حتى هي ديكرواسونت. صافي شوف شي الجماليه ديالها. ما بقاش نمشي ندرس الرتابه على المجالين بجوج ولا 4 المجالات. نمشي ندرسي على مجال ونستنتج على المجال المماثل ديالو. هادشي باش كتنفعني لا باريتي واش فونكسيون بير ولا فونكسيون امبير. اذا لا بروشين فيديو نستمروا في ليكزارسيس. اذا السلام عليكم نستمروا في ليكزارسيس. اللي ما شافش الديبي ديال ليكزارسيس راه كاينه في لا فيديو الاول من هذيك تكون سميتها بارتي 1 تكون سميتها بارتي 1 نفس السميه بارتي 1 بارتي 2. اذا حبسنا هنا montrer que f est impair. بينا ان لا فونكسيون f elle est impaire وبينا حتى l'utilité ديال لا فونكسيون امبير فونكسيون امبير. اللي ما شافش يشوف لا فيديو اللي فاتت. بقينا في كيسيون بي 2 لا كيسيون بي. اذا شنو طلب مني كالكولي لا ليميت دو اف دو اكس بلس لانفيني ولا ليميت في واحد بلس. دابا شنو هي مجموعه التعريف؟ مجموعه التعريف هي اللي كنا صوبنا هي من موان انفيني حتى ناقص واحد. ناقص واحد ما داخلش يعني ناقص واحد على اليسار هو اللي داخل. اتحاد واحد بلس لانفيني. واحد على اليمين بلس لانفيني. شحال من النهايه كاينه؟ كاينين 4. كاينه في موان لانفيني كاينه في ناقص واحد على اليسار كاينه في واحد على اليمين وكاينه في بلس لانفيني. دابا قلنا حنا لا فونكسيون الي كوا؟ فونكسيون الي امبير. شنو قلنا ليتيليتي ديال لا فونكسيون امبير ولا فونكسيون بير؟ المهم هنا بحال اللي عندي فونكسيون امبير. ليتيليتي هي انني ما نمشيش ندرس الداله ندرسها الداله اف ما نمشيش ندرسها على لونسومبل ديفينيسيون كامله. ندرسها على جزء ندرسها على من واحد حتى بلس لانفيني ولا ندرسها على موان انفيني ناقص واحد. ندرسها على مجال ونستنتج المجال الاخر. صافي. الا كانت مثلا لا فونكسيون اف كرواسونت على هذا المجال واحد بلس لانفيني المماثل ديالو ناقص ما لا نهايه ناقص واحد. فونكسيون كي دايره امبير غتبقى نفس الرتابه كما قلنا في لا فيديو اللي فاتت غتبقى كرواسونت. الا كانت ديكرواسونت على هذا المجال غادي تبقى عاوتاني ديكرواسونت. الناس اللي تفرجت في لا فيديو اللي فاتت شرحنا ليتيليتي ديال لا فونكسيون امبير ولا لا فونكسيون بير. دابا غادي نمشيو ندرسو الداله غير في مجال واحد هنا وكلشي نستنتجوه اترافير لا باريتي ديال لا فونكسيون اف. اذا نمشيو ندرس على هذا المجال يعني شحال من نهايه ولات عندي ما بقاش ندرس 4 النهايات غندرس غير 2 نهايات. غنشوف الليميت في بلس لانفيني والليميت في واحد بلس واحد ادروات. Calculer la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini. Vous avez la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini. Égale quoi? C'est la limite
كون اكس تنفير بلس لانفيني ديال اف دو اكس. شكون هي اف دو اكس؟ هي اكس زائد ان اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. يلا نمشيو نديرو تعويض مباشر هكا بالزربه. بالنسبه لهادي شحال غتعطيني الدخلانيه؟ شحال هي لا ليميت ديال اكس زائد واحد مقسوم على اكس ناقص واحد مصوب بوحديتها كون اكس تنفير بلس لانفيني. هادي عباره عن النهايه صوبتها دي بوحديتها، عباره عن داله راسيونيل بولينوم على بولينوم كناخدو اكبر اس على اكبر اس. اكس تنفير بلس لانفيني سي لا ليميت كون اكس تنفير بلس لانفيني ديال اكس اكبر اس فوق هو اكس اكبر اس تحت هو اكس. اكس على اكس هي شحال؟ هي واحد، اذا كتساوي واحد. اذا الداخلاني شحال لا ليميت ديالو؟ لا ليميت ديالو هي واحد. الوغ شحال هي لا ليميت ديال الان؟ لا ليميت اكس تنفير بلس لانفيني ديال الان ديال هاديك شحال كتساوي؟ الداخلاني شحال لقيناه لا ليميت ديالو؟ واحد. اذا الان ديال واحد، الان ديال واحد هي شحال؟ هي زيرو. اذا هذا شحال عطاني؟ عطاني زيرو. وشحال هي لا ليميت ديال اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني؟ بطبيعة الحال هي شحال؟ هي بلس لانفيني. عوض اكس بلس لانفيني. اذا هذه عطاتني بلس لانفيني وهذه عطاتني شحال؟ عطاتني زيرو. اذا بلس لانفيني زيد عليها زيرو هي بلس لانفيني. الوغ لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني سي كوا؟ سي بلس لانفيني. فوالا شي لا جوستيفيكاسيون، توجور لا جوستيفيكاسيون. طلب منكم لا جوستيفيكاسيون سينو ما تاخدش لا نوت في النورماليزي في ليكزامان ناسيونال ما يعطيكش لا نوت. اذا لا ليميت هاد المره لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير واحد ا droite اكس تنفير واحد ا droite اكس تنفير واحد بلس سي لا ليميت كون اكس تنفير واحد اكس تنفير واحد ا droite. اف دو اكس هي شكون؟ هي اكس زائد الان ديال اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. لا ليميت ديال هذا شنو خاصنا نمشي نديرو؟ نمشي نعوض اكس باش بواحد اكس تنفير واحد. يلا عاونوني شي شويه. الفوقاني هاد الفوقاني هذا شحال غيمشي؟ هاد الفوقاني هذا اكس نعوض بواحد، واحد زائد واحد هي شحال؟ هي جوج. تحتاني إلا عوضتي بواحد بالضبط واحد ناقص واحد هي زيرو. إذا زيرو ميمكنش يكون في المقام، ولكن إلا عوضتي بواحد بلس واحد بلس إذا واحد بلس حيت إكس تنفير واحد واحد زايدة شي شوية إكس كبر من واحد يعني واحد فاصلة صفر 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 شي حاجة يعني واحد بلس نقص منه واحد شحال تعطيك؟ زيرو بلس. حنا ولينا مابقاش زيرو ولات زيرو زايدة شي شوية حيت عوضت إكس باش بواحد وزايد شي شويه اكس كبر من واحد حيت على اليمين اكس تنفير واحد بلس ناقص واحد هي شحال؟ هي زيرو بلس. اذا جوج عدد فوقاني عطاني جوج تحتاني عطاني زيرو بلس. جوج مقسوم على زيرو بلس هي بلس لانفيني. عدد بوزيتيف مقسوم على زيرو بلس سي بلس لانفيني. اذا هاد الداخلاني شحال؟ لا ليميت ديالو سي بلس لانفيني. طبيعي نكتبوها اون لا ليميت ديال اكس زائد واحد مقسوم على اكس ناقص واحد كون اكس تنفير واحد اكس كبر من واحد شحال كتساوي لنا؟ جوج على زيرو بلس. اذا هي جوج دير بحال هكا كتبها بحال هكا ودير اونتر كيلومي اللي كتساوي شحال؟ كتساوي بلس لانفيني. صافي هاد السهومه وهاد السهومه انت ما ديرهمش هادوك غير باش كنشرح لك نتايا اما السهومه انايا باش كنشرح بهم. اذا هاد الداخلاني شحال هو؟ بلس لانفيني. اذا لا ليميت ديال الان ديال اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. إلا كان الداخلاني هو بلس لانفيني أو بلس لانفيني الان ديال بلس لانفيني شحال هي الان ديال بلس لانفيني؟ الان ديال بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني. كتبها لي دير بحال هكا لأن الليميت ديال الان ديال اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني شحال كتساوي؟ بلس لانفيني. كتكتبها كوم جوستيفيكاسيون ما فيهاش. الداخلاني شحال عطاني؟ الداخلاني عطاني بلس لانفيني يعني الان ديال هذاك الداخلاني اكس زائد واحد مقسوم على اكس ناقص واحد هذا شحال قلنا؟ بلس لانفيني. الان ديال بلس لانفيني شحال كتساوي؟ بلس لانفيني. هذه معنيتها
الليميت ديال ln دو x بوان x طون بلس لانفيني، يعني ln ديال بلس لانفيني شحال كتساوي بلس لانفيني. إذا شحال عطاتني هادي؟ سي بلس لانفيني و x شحال؟ هي واحد، كنعوض x بواحد ولا واحد زايده شويه، واحد زيد عليها بلس لانفيني، هي شحال؟ هي بلس لانفيني. الوغ ليميت x بون فيغ واحد x بون واحد ديال f دو x كامله، ديال f دو x هي شحال؟ هي واحد زيد عليها بلس لانفيني اللي كتساوي بلس لانفيني. تري بيان. هما النهايات بجوج، نقدرو نكتبوهم هنا باش نستغلو قبل ما نمسح السبوره. إذا هادي خرجت لينا بلس لانفيني وهادي خرجت بلس لانفيني كذلك، بجوجهم خرجوا بلس لانفيني، كتبتهم تما باش نمسح السبوره. إذا فوالا سيتي لي ليميت، حسبنا لي ليميت فوالا. ديما دير بوز وخذ لي سوليسيون، نصيحه باش تعاود التمرين بوحدك. إذا شنو عطانا في السؤال؟ كالكولي لا ليميت. troisièmement A